لا غالب، معناها هذه احكام الكره. نتصور عملت كل شيء كما قلت انت، لكن في الاخر الكره عملت لي rebond، معناها في ال geste الاخر نتاع الدوره. الكره كما قلت لك عملت لي rebond، معناها ما tellement كنت متاكد الكره باش تدخل معناها في ال filet، حطيتها ال puissance اللازمة ونستنى باش نضربها ب l'intérieur. كي عملت لي rebond ضربت لي بال coup de pied، مشيت على ال barre. الله غالب، معناها ساعات تعمل كل شيء والكره ما تدخلش، ساعات تلقى الكره معناها قدامك قدام ال filet، juste باش تدزها في ال filet. الحمد لله، معناها l'essentiel كيما كنت نقول انه 3 points مهمين قدام adversaire معناها اللي كان ينجم يقلقنا كان ما عرفناش كيفاش نستغلوا الفرص اللي جاونا ونسجلوا الاهداف على بكري. الحمد لله، معناها توا مازال لنا ماتش اخر نحاولوا نركزوا فيه comme il faut. خدمة مازالت، ماتش معناها des circonstances اخرين جمله. ان شاء الله نكونوا مركزين comme il faut. لازمنا نقتلوا ثلاثة نقاط اخرين ان شاء الله باش نضمنوا الترشح نتاعنا ان شاء الله. لا بالطبيعة معناها كلهم يقعدوا بونتوات. L'attaquant معناها il est là pour mettre le ballon معناها في ال filet. تبعتها للاخر، ما مانيش عارف شكون كان وراي، كان نجم واحد اخر ينحيها، حبيت ندخلها. كهو معناها نتصور un bon début، ان شاء الله تكون بداية الخير ان شاء الله.